السلام عليكم الاخوان، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين اخوان؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الوليدات، العائله، كلشي بخير؟ نتمنى ان شاء الله يكون كلشي بخير وعلى خير، تكون الامور عندكم مزيانه وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو. هذا فيديو جديد، نهار جديد، بدينا لكم من عند القطيع ديال الدجاج الكبير اللي عطيناه الوجبة المسائيه ديالو، وكذلك العتوقات، اللهم بارك. شاد العتوقه جاية حتى بقات كتدافع معايا. عطيناهم حتى هما الاخوان شوية من نفس العلف اللي كنعطيو ان شاء الله للدجاجات الكبار. المهم عطيناهم نفس العلف غير باش يبداو يولفوا عليه ان شاء الله، وديك الساعة غادي نغيروه لهم تدريجيا ان شاء الله. المهم عطيناهم الماء، عطيناهم كل شيء. بالنسبة للقطعان كاملين، لا ديك الرومي على برا لهيه للفرارج، كل شيء ولله الحمد، كل شيء مزيان، كل شيء بخير، وكي كنقولوا الله يدومها ساعة. المهم الاخوان عندنا خديمه غادي تكون الكماله ديال الخدمة اللي درنا البارح في الفيديو ديال البارح، ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم وغادي نقول لكم شنو درنا، نقربكم من داكشي اللي درنا اكثر وشنو شرينا هاد النهار، وان شاء الله نتمناو خير. هذاك الذكر ديال السوسيكس هذا كان لداخل مع الفرارج، قتلوه دوك الفرارج الاخوان بالعصا، لهذا خرجتو هنايا لعل وعسى يسترجع اللياقة ديالو. راكم عارفين 50 فروج في بلاصة وحده راه ضروري غادي يكون عندك شي اشكال، ضروري يكون عندك الضربة هذه. المهم نتمناو خير. المهم الاخوان كيف العادة قبل ما ننطلق في الفيديو راه كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، على les j'aime، على les commentaires، على التفاعل ديالكم، على النصائح ديالكم. شكرا لكم بزاف الاخوان، واحد واحد، الله يسهل علينا وعليكم وعلى الجميع ان شاء الله. الاخوان كاملين سواء مغاربة او لا، جزائر، تونس، مصر، ليبيا، الاخوان موريتانيا، الاخوان في جميع الدول العربية، اخوان بزاف كيتواصلوا معنا وكيقدموا لنا نصائح وكيشكرونا على المحتوى. انا بدوري كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، الله يجازيكم بخير الاخوان العرب كاملين المسلمين بصفة عامة، الله يجازيكم بخير والله يوفقنا ويوفقكم ان شاء الله الخير. المهم هادشي اللي كاين يا اخوان، بقاو معايا دابا ان شاء الله غادي نخرجوا برا وغادي نبدا نبارطاجي معكم حاجة بحاجة ان شاء الله، وغادي نخدم واحد شوية ضروري ونوريكم شنو غادي ندير ان شاء الله. يلا خوتي بقاو معايا. المهم الاخوان بالنسبة للقطيع ديالنا الكبير، كي قلت لكم بالنسبة للعتوقات راه عطاونا 3 ديال البيضات هما اللي عطاو حتى اليوم. ان شاء الله نتمناو تزيد الحصيلة ويزيدوا العتوقات يبداو البيض في اقرب وقت ان شاء الله، حيت دابا راه تقريبا بقات لهم 3 ايام او 4 ايام باش يكملوا 5 شهور، 5 شهور ان شاء الله. هي راه بداو مزيان الحمد لله ان يبدا لك الدجاج في هاد الوقيته ديال 4 شهور ونص، 4 شهور و20 يوم كذا راه مزيانه. وما كرهناش يبداو في هاد ال5 شهور كاع تقريبا كلشي يبدا يبيض او لا 5 شهور ونص، باش ان شاء الله تبدا الامور مزيانه وان شاء الله نتمناو خير. بالنسبة للحصيله عند الدجاج ديالي هنا الكبير، فراه اليوم الاخوان هزينا 35 بيضة، كانت هي الحصيلة ديال اليوم. الحمد لله الامور راه غادا مزيانه، وكم راكم عارفين انا بالنسبة لل programme ديالي كنت داير الدجاج 4 شهور، ما غاديش زعما ما غاديش نتقاتل ديك انني نزير راسي باش انهم بيضوا، فراه كنحمد الله ونشكروه دائما على الحصيلة اللي كاينه. ان شاء الله غادي يفوت شهر 10، ديك الساعة غادي نحاولوا نخدموا معاه بطرق واحدة اخرى ان شاء الله، وديك الساعة راه غادي يرجع لينا البيض وان شاء الله نتمناو خير. المهم هادشي اللي كاين. بالنسبة للدجاج غنحيدوه علينا دابا، اجيو دابا نبداو الخدمة ديالنا والله يسهل على الجميع. هنا الاخوان جيت معكم عند البقيره ديالنا هي والعجيل ديالها، اللهم بارك. جبنا لهم العلفه الاخوان ديال العشيه، نعطيوها تعلف وان شاء الله نتمناو خير. العجيل ديالنا هو تبارك الله بدا كيتمشى ولا نهضي ولا باسل كثار من مسرور. بالمناسبة الاخوان سميناه مبروك. كاين الاخوان اقترحوا علينا بزاف ديال الاسماء، ولكن في الاخر سميناه مبروك. ان شاء الله الله يجعل فيه الخير والبركة ان شاء الله. هي الاسماء كلها كانت مزيانه، ولكن غير déjà سمينا مسعود، الاخوان اللي سماو مسعود اخر عجل والعجلة وهذه. المهم دابا هذا سميناه مبروك وان شاء الله نتمناو خير. العجيل تبارك الله راه مزيان، تقريبا كاين فرق بينه وبين الاخر. ان شاء الله دابا نطرقوا حتى هذا الموضوع واحد النهار وان شاء الله يكون خير. المهم دابا ناخذ الجفينه ديالها هي كيف العادة، نحطوها. سير نرجع للور هكا، وعاد نجيبوا لها السطل عاود كيف العادة. بسم الله. هكا غادي نكونوا حطينا ليها العل. بالنسبة للعجيله الاخوان كي قلت لكم هذا كثار من مسرور الفوق، هذا باسل، هذا العجل هذا مبروك، هذا باسل. تصوروا انه في هذا التقدة تبارك الله كيدفع الباب من التحت وكيخرج. دابا خرجنا شي جوج خطرات ولا ثلاثة، كيدوزها علينا. كنت هي قبيلة جيت شوية مخويسات شوية معطل، عرفتي لقيت يلاه خرجت وما كيشوفش مزيان ولا ما نعرف، كيجري ليا ها ها ها. المهم دوزها عليا تا هو اليوم، وهذا غادي يطلع قبح من مسرور الفوق. المهم نتمناو خير الاخوان. ها هو راه مشى يرتاح. اللهم بارك. المهم نردو حتى هاد الشبيكه هادي، واخا راه كيلوحها ولكن نديرو لها حنا بحال هكا، حيت مازال غادي نعطيوها التبني ان شاء الله مطحون، وعاد غادي نساليو معاها ان شاء الله، ونحطو ليها شوية ديال شوية التبن مطحون هو اللي غادي يتحط ال fourrage تاع الصباح. يلا الاخوان نخليو بقيره ديالنا ونمشيو نكملوا الخدمة ان شاء الله. المهم الاخوان كي كتشوفوا معايا هادو هما البانات اللي خديت هادو، وكاين خلاص الملاقيات، وكاينه هاد الطي هادي باش تعطيني بزاف ديال الجوايه، كاين منها جوج، وخلاص كاين واحد الكود. المهم شريت شي matériel تمايا، حيت كي قلت لكم بالنسبة للحفير اللي درنا البارح راه هو هذا. غادي ندي ال tuyau اللي خارج من البير غادي نجيبو نيشان حتى لهنا، وغادي نركب له ديك الطي، وواحد غادي يطلع للفوق وواحد غادي يهبط لتحت، ومن فوق ديك الطي ملي غادي ندير vanne باش الا بغيت الماء يهبط غير لتحت نبقى نسد ديك ال vanne. وهنايا عاود غادي نديرو vanne واحدة اخرى باش الا بغيت الماء يدوز غير هنايا يدوز غير هنا، ولا بغيتو يهبط لتحت نطلقوه يهبط لتحت. المهم غادي نلقى داكشي كامل وغادي ن partager معكم حاجة بحاجة ان شاء الله، والخدمة اللي غادي نديرو وان شاء الله نتمناو خير. المهم دابا غادي ن démarrer يو الاخوان، وغادي نديكم الشجرات اللي كنت كنصايب باش نوريكم شنو درنا فيهم، ونعمروهم بالماء يتسقاو مزيان ونتمناو يشدوه ويكون خير. يلا المهم بقاو معايا ن démarrer يو ونطلقوا الماء ونكملوا الفيديو ديالنا. المهم الاخوان كي شفتوا معايا دابا يلاه ساليت سقيت خلاص غير هاد جوج شجرات، عمرت لهم هاد الحوض ديالهم بالماء، ولكن هو راه مشى كينشف دغيا شرباتو الارض. ان شاء الله بلاتي في الليل ثاني راه نقدر نعاود عاوتاني نسقيها وان شاء الله يكون خير. ان شاء الله تشد لينا هاد الشجيره هي والاخرى اللي حولنا ليه. المهم هذه الاخوان راه كانت هنايا رديتها هنايا ونفصل خوتها، تبقى لي هاد المساحة لداخل تبقى خاوية، باش حتى الا بغينا نديرو شي حاجة هنا لداخل يجي داك الشيء مربع ومكادري ومزيان. حتى بغينا شي نديرو شي حويضات صغار بالنسبة للقزبور معدنوس نعناع ولا شي حاجة، وان شاء الله يكون خير. اما بالنسبة الا كنا غادي نديرو مثلا الزعتر كي قلت لكم بغينا نديرو في هاد الجهة غادي نديرو الشبكة من الليل والمسائل، ومن هنايا الا كنا غادي نديرو شي تجربه ديال الفصه ان شاء الله. المهم هذا هو ال programme اللي كاين. اما الشجرة الثانية فراه حيدتها من هنا، حيدتها كي قلت لكم من هنايا باش تبقى ليا واحد الطريق اللي هي واسعة، يقدر نبغي شي حاجة بحال هذا النهار هذا. راه جبنا شوية ديال التراب الاخوان، هاد التراب هذا كنجيبوه من الواد لتحت، من ديك الجهة اللي من ليه كيكون التراب عندهم تما شوية كيلصق بحال الشكل ديال السيمه. هذا كنديروا به الضاله من الفوق لهاد الكواره ديال الطين. هذا دابا راه غادي نخلطو معاه ان شاء الله التبن هذا، وغادي نديرو به الضاله لهاد البيت هادي. عندنا واحد النصف اخر انا غادي نوري لكم من هنا لتحت، حيت فاياج فرقناها على جوج. اما الشجرة اللي قلت لكم حيدت من هنايا فعطاتني هاد المساحة هادي، راه التراكتور اللي داز من هنايا الصباح. هاد الطونات راه غادي تحيد هادشي كامل من هنايا كامل، غادي يرجع للجنب ان شاء الله، فين غادي نقدروا يعطينا واحد المساحه، واحد espace فين نتحركوا على خاطرنا ان شاء الله. بالنسبة للشجره الثانية هذيك اللي حيدتها فين رديتها هنايا بلاصة واحد الخوخه راه كانت هنايا وتحيدات، مات ما صدقاتش. فهادي الحوض ديالها هو مازال عامر بالماء، يلا عمرتها صافي، سقيت غير هاد الجوج خلاص وحولت ال tuyau لديك المشماشه في انتظار بلاتي في الليل ان شاء الله نعاودو نسقيو ان شاء الله هادشي كامل. المهم اجيو معايا نوريكم داك النص ديال الفاياج ديال التراب شنو غادي نديرو به، ونجي نكمل معكم قبل ما تغرب الشميشه ان شاء الله. المهم الاخوان، بالنسبة للنص الثاني ديال التراب اللي كنا جبنا هو راه حطيناه هنايا، هو هذا واحد الجزء منه، ماشي النص 100%، ولكن هادشي اللي غادي يكفينا ان شاء الله لهاد البيت هادي فين كنربطوا البقيرات فوقيته ملي كتكون الحرارة وخلاص. هنا كاينه حتى البقيره مولات العجيل، غادي نعاودوا التسقيفه لهادي حيت كاين شي بلايص بداو كينقطوا، غادي نعاودوا ليها التسقيفه ان شاء الله. بهذا نخلطوه خلاص بالتبان ومسائل ونديروا التسقيفه خلاص. راه غادي ن partager معكم داكشي منين يجي المعلم وان شاء الله يكون خير. هادشي غير ترميم الاخوان، وان شاء الله نتمناو التوفيق. انا بالنسبة للوالد بدا خدام وكيحط الغبار حتى هنايا من بعد ما سالا من الفوق. واحد المناظر اللي كيبان لكم راه ما شاء الله الغروب دائما كيكون ما شاء الله في العشيه، اللهم بارك. اما بالنسبة للبقيرات ديالنا فراه حنا عطيناهم العلف كيف العاده. انا غادي نطلع معكم الفوق نحاول نقربكم من البقيرات. البقيره ديالنا الاخوان في هاد اليومين هادي بدات كتبين تبارك الله، الكرش ديالها بدات كتهبط ولات كتكبر بالزربه بالزربه، تبدل داك الشيء والحمد لله. راه صافي راه سالا وعطيناهم قبيلة، عاد طلعت كنكمل معكم الفوق. هذه خلاص العجيله ديالنا اللي ان شاء الله نحاولوا نقدروا نلقحوها الاخوان المرة الجاية الا تيسرات. هنا كي قلت لكم البقرة اللي تبدلت لي عليا بالزربه بالزربه، بانت الكرش هبطات غادا وكتهبط، الضرع غادي وكيبان. ان شاء الله حتى هي راه قريبه، ونتمناو حتى هي تعطينا شي بركة. انا راكم عارفين كاين العجل كاين العجلة، كنحمدوا الله ونشكروه وكنكملوا في الخدمة ديالنا، وان شاء الله راه ما يكون غير خير، والله يوفق الجميع. العلف راه تبارك الله ما شاء الله راه كيعطيه الصليه. المهم الاخوان هادشي اللي كاين. الفيديو والله ما عرفت شحال تجي فيه من دقيقة. هاد الفيديو هذا درتو لكم غير هاد العشية هادي بالزربه، ن partager معكم دوك الاجواء وداكشي. قديت الامور ديالي بالزربه وقلت راه ن partager مع الاخوان شوية ديال الخدمة وشوية ديال الولاعه، والله يسر الامور. المهم هادشي اللي كاين يا اخوان بالنسبة للفيديو. مازال خلاص الخدمة تابعانا، مازال بزاف ديال التماره كي كنقولوا، كنحاولوا معاهم كنقصوا نحيدوا شي من حداشي، حيت راكم شفتوا معايا بديت كنصايب في الكوري، خرجت لينا عاوتاني قضية ديال البير ال fossé كدا طاطا، مشينا كنتجاراو معاها. غادي نساليو داكشي، خاصنا نرجعوا للكوري باش نعاودوا ليه التسقيفه، حيت مازال نجيبوا فاياج واحد اخر باش نسقفوا ونشوف الا كفاني نسقف عاوتاني حتى الكوري اللي حداه. المهم راه كنحاولوا ما امكن نديروا داكشي اللي في جهدنا. كنا هاد ال programme ديال هاد الخدمة ديال التسقاف وهادي كنا ناويين نديروها في الصيف، ولكن كي شفتوا معايا الصيف داز شوية قاصح والحال سخون، قليل الخدامة اللي غادي يخدموا لك، قليل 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 بزاف، فكتلقاهم شادين كل واحد اللي شد شي واحد ما كيبغيش يطلقوه حتى يسالي ليه داكشي كيتعطل، زائد الحرارة دغيا بنادم كيخدم حدو ل10، une fois كتخرج ديك الشمس سخونة صافي كيمشي بحالو، الشوم كيصوت. المهم بلا ما نعاود لكم الصيف راكم عارفين كي داز. هادشي اللي كاين، الله ييسر الامور والله يرحمنا برحمته يا رب. المهم داكشي علاش دابا كنتجاراو نتقاتلوا نقادوا هادشي اللي نقدروا عليه ونكملوا عاود العام حتى الاخر ديال الربيع ان شاء الله، ونعاودوا عاوتاني نديروا شوية ديال الترميم وكذا وهادي، وان شاء الله يكون خير. المهم هادشي كي قلت لكم اللي كاين في الفيديو، نتمنى يعجبكم، نتمنى تكونوا تولعتوا معنا شوية واستفدتوا معنا شوية. كيف العادة ما تنساوناش من الدعاء ديالكم، الله يجازيكم بالخير والله يوفقنا ويوفقكم ان شاء الله الخير. تهلاو ليا في راسكم، نهاركم مبروك، السلام عليكم.